لا لا، خله يسولف لك سالفته وقصيدته باللهجة العراقية عن أهله بالعراق. هذه مرة كنت مسير عند واحد من ربعنا، وجاء رجال ملقوف وجلس يميني أبد جنبي، فدار الحديث عن العراق والعراقيين. قال العراقيين كذا وكذا واذهبونا. قالوا كاد انه كلام مغثن. التفت عليه قلت له تعرف انا منو؟ قال لي انت عادل الشاهين. قلت له تدري اني عراقي؟ قال ايه. قالوا كاد على طول لما قال ايه انا عرفت انه متقصدا، ضربته. عقبه تندمت اني صراحة اني ضربته، وكتبت عقبه هالقصيدة. فأقول هلي بس بالصلاة لله يدنقون، ومثل طبع النخل واقف يموتون. هلي ناعور والناعور دوار، كفاك شرورهم لما يدورون. هلي مثل الرحى من تحكي الحلوق، تعالوا ذوقهم لما يطحنون. هلي صينية تقطر من الأخلاق، إذا مر جارهم خاطر يغارون. هلي مثل التفق لو صار الزماط، بخيت اللي شافهم مرة يزمطون. هلي كحل المراجل وقت الأطياب، ولكن أصبع بعين اللي يعيلون. هلي غيمة كرم ما مرت بقاع، إلا وبللت رجل يطلبون. هلي ديوان والديوان مفروش، كرامة وطيب للناس اللي يشرفون. هل مثل الشموس التضوي الكون، من تصير ظلمة للي يضوون. هل فنجان عزة ورافع الراس، جميع أدلالكم لأهلي يدنقون. هل كلمة مضيف تهزهز الزيج، مو كلمة تمر على ما يسمعون. هل جمعوا تعبهم لأجل الضيوف، وحطوه بجدرهم من يطبخون. هلي معجان عفة بساعة العوز، قصوا من لحمهم لليجوعون. هلي عكاز شايب ما مش عيال، يتسند عليهم لليشمتون. صبر فلاح أهل بتالي القيض، نثر كل منياته بدرب المزون. خلق صياد أهل بحسرة الماي، ذب الشبكة بعناد يصيدون. طبع بستان أهل وتو تموز، مد ظلاله بدروب اليتيهون. هل لبسوا حزن من دور القماط، أو من صدر الأرامل رضعة وشجون. هل شاجور غيره معبي أخلاق، ولكن كلمة تذبح من يثورون. هل محراب غيره بشح الرجال، جميع أهل الشرف عندهم يصلون. سلامتكم.